هنا اليوم معنا الفنانة والمخرجه السينمائية الفنانة بشرى ايجورك، اطار فعاليات المهرجان بيبرا للشباب. بغينا تعطينا الابتسامات ديالها الاولية على المهرجان وكيف كان الاستقبال واليوم الاول. أنا سعيدة نكون هنايا في مدينة بيوغرا، وخصوص بشكل عام هذه منطقة عندي عزيزة بزاف. وجودي هنايا مساهمة مني ودعم للمهرجان في الدورة ديالو الأولى، مهرجان مدينة بيوغرا للسينما الشباب. كنشكر الجمعية على الدعوة ديالها، وكان بحال هاد المبادرات اللي كتكون جاية من عند الشباب أنا دائما كنشجعها، وما أنا حاضرة هنا إلا باش نشجع هاد الشباب، باش كل مدينة حتى هي عندها واحد البوابة سينمائية ثقافية اللي كتخدم كاع الشباب ديال المنطقة. وكنشكركم على حسن الاستقبال وعلى المحبة، وإن شاء الله بمزيد من التوفيق إن شاء الله. بغينا شي كلمة للناس ديال الإقليم، آخر كلمة ديالك. أنا كنبغي هاد المنطقة بزاف، وإقليم ديال آيت باها، السوكا آيت باها بشكل خاص، منطقة عزيزة عليا بزاف لأنني أنا أمازيغية وجذوري أمازيغية، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وهاد الدورة تكون ان شاء الله فاتحة خير على المنطقة كلها. كنشكر الشباب اللي وجهوا لي الدعوة. شكرا.